موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم راح يكون غير، اليوم راح نسوي او سوينا بطوله على Twitch، فاللي ما تابع Twitch يتابعني. سوينا بطوله بين المتابعين 2 v 2، يعني دخلت في البطولة، بس كيف دخلت، مين دخلت معه، ما ندري. كل هذا بتشوفونه في المقطع. فقبل ما نبدا المقطع، like، اشتراك، فعل زر التنبيهات. والله العظيم زر الاشتراك وتفعيل زر التنبيهات مهم جدا جدا جدا. اللي ما توصل اشعارات يلغي الاشتراك ويحدث الصفحة ويرجع يشترك من جديد ويفعل زر التنبيهات. هذا الشيء مهم لان المشاهدات قاعدة تطيح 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 تطيح، فابغى اوقف الحد يعني ما ان المشاهدات ترجع شوية يعني، فاضغط like عشان ينتشر المقطع اكثر واكثر، واستمتعوا بالبطولة باذن الله. في بطوله 1 v 1 راح تنزل لكم قريب باذن الله. يعطيكم العافية، خليكم مع المقطع. يلا خش الاول، باقي الثاني مؤيد. والله احس انهم معرقين ما ادري ليش. وين اشوف كم ping 160 كذا، كنت اسال legendary مدري ايش. Super Sonic ذا. okay طبعا معرقين ذول، فما ادري ايش اسوي. اخذ boost هنا، تكفى خوي. ما مع boost شكله. اطلع يا خوي، تكفى. لو حرام والله. okay okay خشوا مع بعض. لازم يصير ball chase شوي. قولك يا خوي تكفى يا اسطورة. لا حرام. okay انا جبت العيد، والله جبت ام العيد. انا ما ادري خوينا بيخش ولا ما بخاش. والله اني قلتها. ما معي boost. Boost okay كويس خذيته. تكفى خوي، nice. يا رب معك boost. تكفى shoot يا خوي. انا خوينا اتوقع انه ملقلق بزيادة، اتوقع. Okay اخذ ال boost حقهم. روح يا خوي تكفى. اخ ايش سوته، حرام والله اني ما ادري ايش قاعد تسوي. اوف مرة ذي كيف. What nice والله. ما في boost، يقطع بليس الحالة. لا لا ما تخش معي، ما تخش معي. ايش يا خوي حرام. الحمد لله. ما اقدر ما اقدر ما اقدر والله ما اقدر يا ساتر من كثر الاعياد. اخ تكفى الخسارة من اول مباراة. شوف اللي داخل ضدنا، Super Sonic. انا قال لي شاد الحين. ما عليه ما عليه، مشكلة ان خوينا ملقلق. اخذ ال boost، روح روح. انا ما ادري صدمتك ولا ايش سويت، انا ما ادري والله. Shoot حلوة. ال shoot ضعيفة ذي. Okay لازم اخذ ال boost هنا. لا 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 الطيران. والله العيد، والله يلعبون صراحة، صراحة يلعبون يعني. نجيب هدف واحد يمكن نقدر نعاده في اي لحظة كذا. عطني مين، عطني مين تكفى. لا بعيدة بعيدة يا خوي بعيد حرام. انا اسف، انا اسف اني طقيتك والله. حلو بس حركة ما معي boost المشكلة. اجيب عيد تكفى عيني. Okay قوي روح ثانية. ما عليه ما عليه. والله رحت بعيد يا خوي، مرة رحت بعيد. قول والله سبق لي يا شباب. GG well played. الله لاعبين يا شباب، مو مستوانا ابدا. Shoot هذا اللي قبل شوي لاعبين معهم مؤيد، وهذا ايش فيه؟ ليش وقف هذا؟ شكله هدف والله، شكله هدف والله. صدق قاعد يلعب 2 v 1. هل يستطيع ان يفعلها؟ مؤيد مأفك، باقي 3 دقائق والنتيجة 0-0. ايوه الصده يا ساتر، صده بالعكس ما ادري كيف. والله قاعد يقاتل، هذول يحاولون يصدمون، هذا يحاول يقاتل بدون boost. GG GG ما يقدر والله. GG دقيقة كاملة بدون خوية، واحد يحاول يصدم. اخ والله غبنا انه ينهزم هذا. طبعا في Discord يا شباب اللي يبغى يخشه، احتمال يكون في بطولات خاصة بال Discord. يا عيني السيف. واحد قاعد في الحراسة وواحد متقدم، وهذا يحاول يفجر وهذا. يلا يلا هدفك، هذا هدفك. يا عيني الشوت يا اسطورة. okay ما اتوقعها. okay بيصدمه. اوه هدف nice. ما join. اوه حرام حرام تو يدخل. خلوه تعادل يا شباب. والله العظيم توقيت والله ما قصرتوا الامانه. تمنيت ان سيناريو افضل من كذا، تمنيت المؤيد يلحق، يعني score ه 170 ومن اول دقيقتين تقريبا بنفسجي خسرانين. عطاه fake. close close close. يوه والله close، والله close يا ساتر. والله ابغى اجيبها صح ياوك، مع انه كان معه boost شوي يعني. والله قلبوها، والله قلبوها يا ساتر. شاته okay على اللحظة اللي وديت عليه انا اللي يسوونها برتقالي. يا ساتر والله على القلبه. يلا باقي 20 ثانية. عطى حبة jump reset. يا عيني اطلع مع خويك. لا لو assist افضل من كذا، بس ما عنده boost اتوقع. استخدمه كله في ال jump reset. okay ما يقدر. GG والله GG. 30 فقط من 30 ثانية هدفين برتقالي يا ساتر. okay خويه بيكمل. 3-0 يا ساتر. لا جواز بطولة باذن الله عليه جواز. بروح double. والله حلوة حلوة حلوة. جرب الحارس. nice save. عيني عيني ال ball chase. يو حلوة حلوة والله ابغى يقراها. nice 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 nice. عطى خويه. يلا روح يا صالح. nice. هذا اللي ابغاه، ابغاه اهداف كثير وابغى تنافس للامانة. perfect والله GG صراحة. الو الو ادخل على 6-0 كلهم اسم player. لا لا تقول 7. لا لا اله الا الله. شباب شوي شوي يا شباب. والله عطى fake. الو shoot. يو 8. هد اللعب تجيبون هدف زيادة والله ما تستحون. لا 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 جاب لي جاب لي. حلو يا ال block الاليم هذا، حلو حلو عجبني يا عيني. والله صامدين بيحمون المرمى بعد الهدف هذا. قلت انا ابغى هدف بس وجاء هدف، بعدها يقولون والله ما يشمون هدف ثاني. يا عيني يا عيني يا عيني. شوف خويه كيف بيفهم، خويه كيف بيفهم. لا هجت فيه. 9-1 والله ما قصرت، والله ما قصرتوا. okay 1-0 الازرق. players مو طبيعيين. اوه شلون جا الهدف ما ادري. اوه ما صد صلعه. ما عليه ما عليه. 2-0. okay بيشوت جول. فكر فيها صح. شات اللي في المرمى، فضل المرمى الخويه. مين بيروح؟ مين بيروح؟ هدف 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 هدف. يا ساتر يا ساتر في العارضة. هذا لو ما جاب هدف GG. اخ ما معه boost. حلوة. لا حرام حرام والله حرام. روح يا صلعه. اوه والله close. والله قهر ان البرتقال اللي الحين ما جاب ولا هدف، والله قهر. روح يا صلعه يا عيني هدفك. سيفات وهذه الاشياء والله ما قصر ما قصر صلعه. GG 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 يا عيني يا صلعه يا عيني. مع boost يا عيني ال save. حلو هذه المباراة بتكون غير. nice يا عيني الهدف يا عيني ال flick. okay لعبها صح لعبها صح لعبها صح لعبها صح. والله توقعته لعبها صح. ما يبغى يبلك خويه. nice والله nice. والله الازرق فيهم تفاهم ما شاء الله تبارك الله. chemistry 1000 يا شباب. يلا يا صلعه تيجي هدف. والله ما توقعت تصير كذا يعني صراحة. خلصها. لو خويه اوه nice يا صلعه nice. اول هدف يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا شيخ. خيرا هدف خيرا يا اسطورة. روح يا صلعه. اوه الفكرة حلوة والله بس التطبيق هدت فيك شوي. والله ما يخليك. هذه هدف هذه هدف هذه هدف هذه هدف هذه هدف. عطى jump reset. لا والله close والله. Nice ال double. Okay صدموه، خربوا وزنية سيارته. GG. حلو يصده والله بالعارضة جامدة. Okay عطى حبة jump reset. لا لو ما خش عليه ما سوى كذا، و close بعد. يا عيني صلعه. Fake. لا حرام قولك اساطير. كلكم في هدف ثاني يا شباب. Okay 3-3 يبغون تنافس، يبغون تنافس يا شباب. لا بيروح. اوه والله العظيم GG ما قصرت. طيب انا ابغى اضيف هذول الاثنين. خلصت البطولة بخيرها وبدون شرها صراحه، ما قصروا الشباب. يعني مبروك لفريق بلاير، مبروك. اقفل الشاشة عشان اعطيهم اكواد ال Rocket League Exchange.